السلام عليكم، صباح الخير جميعا. في هذه اللحظة، في هذه الساعة، كل ذرات الكون تتنافس في تسبيح الخالق سبحانه وتعالى. ولذلك يقول أهل العلم: ما تجتمع المخلوقات على تسبيح الله سبحانه وتعالى كاجتماعها في هذه الساعة، يعني في وقت الإشراق، لقوله صلى الله عليه وسلم: ما تستقل الشمس فيبقى شيء من خلق الله سبحانه وتعالى إلا سبح إلا الشياطين وأغبياء بني آدم. معنى الحديث يقول: ما تستقل الشمس، يعني ما ترتفع الشمس فيبقى شيء من مخلوقات الله، الجن والإنس والملائكة والحيوان وجميع المخلوقات والجمادات، إلا تسبح الله سبحانه وتعالى، إلا صنفان: الشياطين المردة وأغبياء بني آدم.